اتعامل معايا حلو، انا فود بلوجر على فكره. حاضر. يلا حاضر. بقول لك يا صاحبي، اتفضل يا غالي. عايز الاختراع الجديد ده. انا اختراع ده لسه نازل جديد كده، مش عارف اسمه ايه. اللي في كوبايه ده ايوه هو ده. ايوه. مزازه. ايه مزازه. بتقول ايه انت؟ مزازه. مزبزه. يا عم انا ارضك في حرف ايه، ما تخنقنيش بقى معاك، انت مش مهم عندك عايزه؟ ايوه. بس خلاص كده روح اتكل على الله. اعمل ايه طيب؟ يعني اسمع كلام مين؟ هذا حط مرتبات، حط صوص. ده يا جدعان بقى عليا. طيب نحط مزازه اهو، مزازه. حط صوص. يا عم انت عندك عقده مع الصوص، اصبر يا عم. يبقى طعمها احلى. يا عم اديني فرصه اصبر. اهو يا عم انا ما لحقتش احط يلا الصوص. بسرعة. اهو حاضر اصبر اهو. بسم الله اهو. فين الصوص؟ يا عم اصبر يا عم، يا عم اصبر اهو. زود مرصراص. كمان حاضر اهو. زود صوص. يا ابني ما لحقتش يا حبيبي، ايه ده يا حط بابا؟ صوص. اتعامل معايا حلو، انا فود بلوجر على فكره.